أشهر شاعرة عراقية الآن؟ شوف، الشعر يعني شهد، انتبه لي، الشعر يعني شهد، والشهد يعني شعر، وأني أشهر شاعرة بالعراق. والشاعرات البقية؟ أقل مني شهرة. زين، أفضل شاعرة بالعراق هسه الأشهر؟ أفضل. ماكو أخذنا الأشهر، خلينا ناخذ الأفضل. أفضل شاعرة ماكو شيء بالكتابات. ماكو شيء اسمه أفضل. احكي لي اليوم الساحة، الشارع بمن يتأثر؟ يعني قد يكون هذا باتفاق الجميع أشهر شاعر عراقية، واخترقت حتى يعني الموضوع القطري، وصلت للعربي، هي شهد الشمري. لكن برأيك أفضل شاعر عراقي؟ أفضل من أي ناحية؟ رصانة الشعر وكتابة الشعر. هاي مو أنا أحددها. لا هاي.